لا تسعى لتحقيق اهداف غيرك، ولكن اسعى للاخذ من اهداف غيرك ما يناسبك لتحقيق اهدافك التي تختلف عن اهداف غيرك. الكتاب هتلاقي فيه 5 شباتر. اول حاجه بنتكلم فيها عن اهميه الوقت. بعد كده الشابتر الثاني مهم جدا، عقبات هتواجهك. زي ما قلنا لما تيجي تقرر ان انت تخطط لحياتك مش هتلاقي الطريق زي ما نقول معبد بالورود. العقبات دي من اول واحده هتلاقي الرغبه الزائفه، فازاي تتغلب على العقبه دي موجوده. الصاحب عقبه موجوده، لغايه عقبه البلك، المحتوى الرئيسي في حياتك. المفروض ازاي يومك يبقى فيه بلك، في محتوى رئيسي وفي محتوى فرعي، ازاي اولوياتك اللي قلناها من شويه. بعد كده هتلاقي في الشابتر كمان بنتكلم فيه على الجوانب ال7 اللي احنا اتكلمنا عليهم من شويه بس بالتفصيل. بعد كده تحديد الاهداف بنتكلم فيه عن الطريقه العمليه، الطريقه اللي كنت ماشي عليها شخصيا يعني. قبل الطريقه دي في الشابتر 4 اللي هو بنتكلم فيه عن تحديد الاهداف والاستعداد للعب، التعريفات الكتيره للهدف اللي موجوده، وكل كلمه فيه متفسره. كلمه ملاحقه يعني مطارده، يعني هتلاقي فيه عقبات ولازم تتغلب عليه. مستمره زي ما قلنا، اهم حاجه الاستمراريه.